ايه الاهم من الشغل؟ ظبط الشغل. والنهارده عشان تعمل تصميم باكجينج لعلبه زي العلبه اللي قدامك ديت محتاج تظبط الداي كاتس بتاعتها. وعشان تظبط الداي كاتس بتاعتها يا اما هتروح تعملها يدوي وهيطلع عينك حرفيا ومش هتطلع مظبوطه، يا اما هتروح تشوف موقع يظبطها لك. وعشان تنجز حالك كده وتروح تعمل التصميم، عشان تروح تدور على موقع يديلك موك اب تعرض فيه التصميم، واللي بطبيعه الحال مش هيتناسب مع التصميم بتاعك، فهتروح تعدل على التصميم بتاعك عشان خاطر يتناسب مع الموك اب عشان تعرضه على العميل فيوافق على طول. وفي ناس في عالم موازي اصلا بتروح تتعلم 3 دي وبيقعدوا يشتغلوا ك 3 دي ارتست حرفيا عشان خاطر يعرضوا بس شغلهم كباكجينج. انت بقى صديقي فكك من كل الدول، لان انا النهارده جايب لك مكان واحد بيعمل كل اللي انا قلت عليه ده واكتر كمان حرفيا، وده اللي هتشوفه في فيديو النهارده، وهو موقع باك دورا. وده لان موقع باك دورا بيدي لك الداي لاينز وبيدي لك الموك اب وبيدي لك مساحه عمل 3 دي من غير ما تكون 3 دي ارتست، هتعرف تشتغل عليها وتتعايش وتعمل اللي انت عايزه كله. وده برضو اللي هتشوفه في فيديو النهارده. والصراحه انا مش عايز اقول لك ان ده كل حاجه، لان حرفيا في اكتر من كده بكتير هنشوفه مع بعض. بلس ان انا ضايف لك النهارده مفاجاه في نص الفيديو حرفيا دمار، بس عايزك تركز معايا جدا وكوبايه القهوه تمام ويلا بينا يا فنان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو النهارده فيديو مميز جدا، انا بجد كنت مستني اعمل الفيديو ده من فترة طويلة جدا، ولما جات لي الفرصة اهو انا معاكم النهارده، وباذن الله نطلع فيديو قوي وهتستفاد منه جدا. لان موقع النهارده موقع باك دورا بيدي لك كمية مميزات انت هتنبهر معاه في فيديو النهارده. وممكن بالمناسبة تكون سمعت عن موقع باك دورا عن طريق حد تاني مثلا، او اتفرجت على توتوريال او حد بيشرح الموقع، لكن انا النهارده شرحي هيكون مختلف ومفاجأتي هتكون مختلفة، لان بجد في مفاجأة واو في نص الفيديو. فركز معايا ويلا بينا نبص على الموقع مع بعض. واول ما تدخل على الموقع زي ما احنا دخلنا دلوقتي، وهتلاقي اللينك تحت في الديسكريبشن، هتلاقي الموقع بالواجهة اللذيذة البسيطة واللي مقسم لك فيها الموقع لثلاث اجزاء. اول جزء وهو الموك ابس جنريتور، وده بيعمل لك 3 دي ايتم للحاجه اللي انت بتعمل لها تصميم. يعني مثلا انت شغال على بوكس، فبيعمل لك 3 دي ايتم للبوكس نفسه. شغال على منتج تجميل، شغال على مثلا كارت، شغال على باكجينج لحاجه مأكولات مثلا، او مغلبات او مغلفات، او اي باكجينج تحلم بيه في حياتك هتلاقيه موجود جوه. والجزء اللي جنبه هنا هتلاقي 3 دي ديزاين تول، وده بيبقى وظيفته 3 دي اللي انا كلمتك عليه في المقدمه، ان انت اصلا بيدي لك انفايرمنت 3 دي 3 دايمنشنز تقدر تتحكم فيهم زي ما انت عايز حرفيا، وبتخش تتعامل، وده هنشوفه مع بعض كمان شويه. والجزء الثالث والمهم جدا بالنسبه لنا وهو التمبلتس اند داي لاينز جنريتور، وده بيبدا يشتغل على ان هو يدي لك الداي لاينز اللي انت بتحط عليها التصميم عشان تبعته للمطبعه ويتطبع. وبسم الله ما شاء الله بجد حاجه واو، ان هم بيديهولك بكذا صيغه تقدر تتعامل براحتك، سواء تعدل عليه سواء تصدره على طول، لان في جزئيه ان انت تصمم اونلاين اصلا. يعني ده لسه هنشوفه كل ده مع بعض، بس خلينا نبص بسريعا برضو على بقيه الانترفيس. وعندنا هنا بيقول لك ان في اكتر من 4900 باكجينج موك ابس. انت متخيل الرقم؟ يعني هو الرقم ده مش مبالغ فيه، لان انت لما تخش دلوقتي هنشوف مع بعض الدنيا هتكون ماشيه ازاي. ننزل شويه كمان، بيقول لك عندي اكتر من 2900 باكجينج داي لاينز. وبجد بجد المنظر هنا يعني مريح قوي للعين كده، اللي هو انت بتبص شايف الحاجه نفسها 3 دي بتتفتح ازاي، يعني فتحه الحاجه نفسها عشان بتختلف في الفتحه من حاجه للتانيه. الناس اللي شغاله باكجينج عارفه ده كويس. وموري لك الداي لاينز بتاعتها جنبها ماشيه ازاي وبتطبق ازاي وما الى اخره. عندنا 3 دي ديزاين تول، وده بصراحه دي سينز في منها السيمبل والبسيط، وفي منها الحاجات الاحترافيه والقويه جدا، هنشوفها برضو مع بعض كمان شويه. وخلينا نبدا نخش مع بعض على اول حاجه وهو الموك ابس جنريتور. مجرد ما بتحمل معاك الموك ابس جنريتور هنا، فبيجيب لك الاول هنا كل الموك ابس اللي ممكن تحلم بيها. الرقم اللي قاله لك في الاول ال 4000 وحاجه ده تقريبا، كل حاجه ممكن تكون بتفكر تعمل لها تصميم هتلاقيها موجوده هنا في الاول. ويعني طب انا دلوقتي عايز اعمل حاجه مثلا معينه، لا عادي هو موفر لك سيرش. يعني لو عايز اعمل مثلا لبوكس هيجيب لي البوكسز اللي موجوده كلها بكل انواعها، بالفتحات بتاعتها، باشكالها، بطرق فتحها، هتلاقي كل حاجه موجوده هنا. خلينا برضو هنجرب كمان شويه في حاجه مع بعض، بس خلينا نكمل بشكل سريع كده الموك ابس جنريتور هنا ماشي ازاي. هتلاقي هنا بقى القائمه بتاعت كل حاجه بالتفصيل بتاعها، بمعنى يعني هتلاقي هنا مثلا البوكسز، الصناديق كلها اللي موجوده، جيفت بوكسز مثلا، الصناديق الهدايا اللي موجوده هنا، الحاجات اللي بتتقفل والحاجات اللي ايه المفروض انت بتعمل مثلا حاجه مغلفه او معلبه عشان تروح هديه لحد مثلا او حاجه زي كده. كل حاجه انت بتحلم بيها بجد حرفيا هتلاقيها هنا.
هتلاقي بقى ايه ديسبلاي بوكسز، البوكسز ويز ويندو، الحاجات اللي في فتحات مثلا، الحاجات اللي بايد بص يعني كل البوكس اللي بتحلم بيها هتلاقيه موجود هنا. بعد كده بقى لو نزلنا شويه تحت هتلاقي فيه البوتلز او الازايز، الحاجات المقفوله بقى، البخاخات، الازايز البرفيوم، الحاجات اللي هي بص عامه في كل ما تحلم بيه. خلينا نخش ايه بنظره سريعه كده. والفود باكجينج، الحاجات بتاعت الاكل، المعلبات مثلا بتاعت الاكل هنا، برضه هتلاقي حاجات للحيوانات، اكل الحيوانات، وهتلاقي حاجات بص كل ما تحلم بيه، حاجات الزبادي، هتلاقي حاجات كده كتير جدا. برضه بيتزا باكجينج اهيت، وهتلاقي الكيك باكجينج وكوكيز، وفي شوكليت وفي كوفي، في تي، يعني في كل حاجه ممكن تحلم بيها حرفيا. انت بس ايه صمم وسيبها الباقي يعني على الله، وبعد كده باك دور انت فاهم هيظبط لك الدنيا كلها. هتلاقي برضو حاجات تانية هنا كتير موجوده، مثلا زي الشنط اللي قدامك ديت، عندك زي الكنزات والبرطمان بتاع العسل والحاجات اللي زي كده، برضو هتلاقي منها كتير هنا. تيوبز هنا زي الحاجات بتاعت التجميل، يعني الناس البنات اللي بتستخدم الحاجات ديت هتلاقيها برضو عارفاها. لو انت بتعمل تصميم لحاجه زي كده هتلاقيها موجوده. كونتينرز والكابس والحاجات كلها اللي انت بتحلم بيها. واخيرا خلينا نستعجل شويه، والاذرز هنا هتلاقي بقى الحاجات اللي مش موجوده فوق، زي ايه؟ زي مثلا الهوديز، زي التيشيرت، زي مثلا علبه موبايل حرفيا، الموبايل نفسه هتلاقيه موجود جوه. هتلاقي كل اللي بتحلم فيه بيه. فيه برضو كتب، هتلاقي فيه مثلا بستله دهان، كل انواعها، هتلاقي انواع كتير جدا للكتب موجوده. يعني بص هو انت يعني شوف انت عايز تصمم ايه وخش بس سمي الله هتلاقيها عادي. مش هتلاقيها مش موجوده، لا هتلاقيها بمنتهى البساطه وبمنتهى السهوله. وانا النهارده يعني ايه قلت ايه تعالى نجربه مع بعض. هات مثلا حاجه بشكل عشوائي يا عم، ماشي اهوت يلا. اول ما تضغط عليها بيوديك على المنطقه اللي انت هتبدا تشتغل عليها او تعدل عليها، وتشوف المنظر الجامد جدا ده اللي هو اصلا البتاع عندك 3 دي، تقدر تشوفها بمنتهى البساطه، وحتى الفتحات باينه فيها. طريقه الفتحه نفسها هتشتغل معانا دلوقتي. يعني بص كده في عندك سلايدر هنا، بص حاجه كده ايه بتغسل الواحد من جوه والله بجد. مجرد بس ما تمسك السلايدر ده وتخش فيه كده، بص اللي بيحصل، بص اللي هيحصل دلوقتي. ايه ده؟ ايه ده يا عم؟ الموقع فتح لك العلبه. لا ده العلبه دي اللي انت هتحط عليها التصميم. هو ممكن احط عليها التصميم، بتحط عليها التصميم عادي وتتعامل وتتعايش معاها حرفيا. بيفتح لك العلبه، بيوري لك العلبه دي بتتفتح ازاي. طب هي اخرها كده؟ لا ده بيوري لك كمان لما تتفرد خالص، اللي هو العلبه دي المفروض بتطبق، لا ده بيوريها لك لما تتفرد خالص. بص اتفتحت اهيت ايه، ولا كانها متقفله، وشد خالص اهي. دي الورقه اللي انت بتصممها اصلا. في زوم ان وزوم اوت بالسكرول عادي، تقدر تلف حوالينها بالكليك شمال عادي جدا، تلف براحتك خالص، فوق تحت يمين شمال. ولو انت عملت زوم ان مثلا وعايز تروح هناك، مش هتروح بقى تروتيت، ولا هو الموضوع بسيط خالص. هتضغط كليك يمين وشد كده، تدخل يمين وشمال. الموف بكليك يمين، الروتيت كليك شمال، السكرول زوم ان وزوم اوت. ده اللي انت محتاج تعرفه. اكتر من كده الموضوع بسيط جدا حرفيا. طب انا خلاص يعني انا تمام ما عنديش مشكله، عايز اشوفها تاني. اقفل تاني يا معلم، وبس كده يا سيدي. بس كده يا سيدي، الجمدان والدلال ده بجد والله. حته الفتح والقفل دي بتغسلني كده من جوه، بحس كده اللي هو ايه براحه نفسيه كده. المهم انا مثلا قررت ان انا اخد العلبه ديت وهبدا اعمل لها تصميم. فبيقول لك انت يعني اولا لو انت عايز تنزل الداي لاينز بتاعت العلبه دي بشكل مباشر، بتلاقي هنا زرار مكتوب عليه داونلود داي لاينز، ولما بتضغط عليه بيطلع لك القائمه اللي هتظهر لنا دلوقتي، وهي عايز تنزلها بي دي اف ولا عايز تنزلها الستريتور. بي دي اف علشان خاطر تبعتها على طول كملف لحد مثلا يشتغل فوقيها. الستريتور عشان تقدر تعدل عليها اصلا اوريدي، يعني انت عايز مثلا تظبط حاجه تعمل حاجه، لا هو الاي اي الستريتور، ملف الستريتور عادي هينزل ويشتغل معاك على الستريتور براحتك، وتتعايش معاه وتصمم براحتك. فبمجرد ما اعمل داونلود هنا هيبدا ينزل لي الداي لاينز دلوقتي، وشغال التحميل فوق هنا. دي بالمناسبه الحته اللي فيها التحميلات، انا اصلا كنت اوريدي لعبت شويه في موقع بجد حاجه كده فوق الخيال بجد والله. انا مش بطبل له لان هو فعلا ابهار. انا مش عارف ازاي موقع زي ده ما كانش موجود قبل كده حقيقي بجد، او ان انا ما كنتش اعرفه حتى على سبيل المثال. وخاصه عايز اقول لكم ان في ابديتس بتنزل بشكل مستمر. يعني انا شفت مثلا فيديوهات ناس اتكلمت عنه قبل كده بصراحه، لا يعني اللي انا بتكلم عنه النهارده ده في ابديتس نزلت خلته اقوى بكتير جدا من اللي اتكلموا عنه قبل كده. فيعني عشان كده قلت لك الشرح النهارده هيكون مختلف، لان في حاجات جديده اوريدي موجوده معانا في الموقع ده. فخلاص هي اوريدي نزلت هنا اهو، ده الداي لاين بتاعي، هنعمل له ايه داونلود. وقبل ما نروح نشوف الفايل اللي نزل، خلينا نشوف برضو عندك هنا بيقول لك تختار الماتيريال بتاعه العلبه نفسها. يعني عايزها وايت كاردبورد اللي هي الورقه العاديه، ولا عايزها الكرافت اللي هي التخينه ديت القويه. خلينا نختار الكرافت كده نشوف اللي هيحصل. هو بس بياخد وقت شويه صغيرين في التحميل، بس يعني هو سريع برضه. يعني بالنسبه لي ما فيهوش اي مشكله في حته الوقت. بيدي لك التيكتشر بتاعه الورقه نفسها شكلها عامل ازاي،
وبرده نفس النظام الفتح والقفل، هو خلاص هو غير لك بس ايه الماتيريال بتاعه الورقه نفسها او بتاعه المنتج اللي انت هتشتغل عليه. الكاستوم سايز لو انت عايز تعدل على حاجه فهو اوريدي بيقول لك هنا دي ابعادها عامله ازاي. يعني دي مثلا طولها 120 مللي، طبعا عايز اشتغل بالانش، لو حد بيشتغل بالانش يعني ففي انش، بس احنا ايه شغالين في الغالب بملي. فدي 120 مللي يعني تقريبا 12 سم، في 60 مللي يعني تقريبا 6 سم، في الهايت 161 اللي هو 16 سم. فانا مثلا عايز احولها لبوكس فهخليها مثلا ايه قول 10 سم في 10 سم في 10 سم. خلينا نشوف اللي هيحصل. هنعمل ابلاي ونفس المساحه اللي احنا موجودين فيها مش هنروح في اي حته، حولها لبوكس بنفس الماتيريال بنفس كل حاجه بنفس طريقه الفتح بالمناسبه. يعني لو فتحناها برضو خلاص هو بوكس، بس هو الفرق بس ان هو ايه طول وقلل المسافات. فانت ممكن تعدل على ال 3 دي اليمنت اللي انت هتشتغل عليه كبوديوم براحتك، مش هتروح تعدل في التصميم نفسه، لا انت هتعدل في البوديوم نفسه عشان يناسب التصميم اللي انت هتعمله ويطلع شبه المنتج بالظبط اللي انت هتعمل التصميم بتاعه. بس هو تمام بالنسبه لي زي الفل. نبدا بقى ايه، تعالى هنروح نرفع المقاسات، وبيفتح معانا الواجهه اللي قدامك ديت، واللي هتلاقي برضو هنا على اليمين نفس الواجهه اللي كانت موجوده بره، بس دي عامله زي بريفيو لان اي تعديل هيحصل هنا هيتطبق على الجزء اللي هنا اللي هو المفروض ورا، هنرجع له كمان شويه، بس هنا زي بريفيو كده عشان تعرف تعدل وانت لسه جوه، مش ترجع وتدخل وترجع وتدخل كتير. يعني هنا بيقول لك التصميم عايزه من بره اوتسايد ولا عايز تصمم العلبه من جوه نفسها انسايد. يعني انا ممكن اعمل تصميمين والله عادي، ممكن تلون انسايد يعني ممكن ندولها بس لون كده ابيض مثلا على سبيل المثال، والاوتسايد هتلاقيه غامق. تعال نفتح كده العلبه، بص اللي حصل لون العلبه من جوه باللون الابيض. طب انا عايز لون تاني مفيش مشكله، عايز اعمل تصميم برضو مفيش مشكله، هو بيعمل لك كل حاجه انت محتاجها حرفيا. فاحنا مثلا ايه ده الاوتسايد خليه مثلا ايه زي ما كنا العلبه لون العلبه نفسها، خلينا نلود الانسايد مثلا ايه لون جراي كده ما يكونش ابيض بالظبط يعني. والاوتسايد اهو ده اللي احنا هنحط عليه التصميم بتاعنا. طيب انا مثلا عايز اعمل حاجه كده ايه سريعا كده، يعني اللي هو اصمم اونلاين كده بس هحط لوجو مثلا او حاجه زي كده، مفيش مشكله، بتعمل كليك تو ابلود تختار اللوجو وهتحطه معاك. برضو ممكن تصمم التصميم نفسه اونلاين. طب ازاي يا ابو حميد؟ عندك هنا اليمنتس جاهزه تاخدها تحطها وتبدا ترصصها على التصميم وعلى الورقه، وهتطبق معاك قدامك على العلبه اللي قدامك ديت بالظبط، هتشوفها قدام عينك. طبعا في الايكونز هنا في حاجات جاهزه ممكن تعدل عليها زي اللي قدامك دي. يعني لو عملنا دي اد مثلا، بصوا اللي بيحصل هو بيتطبق اوريدي معاك على المنتج مجرد ما بتبدا تحركه او تحطه في اي مكان انت محتاج تحركه. يعني خلينا نشوف بس الفتحه ايه من هنا، فانا متخيل دي ايه الوش بتاع العلبه. تعال نصغر المنتج هنا شويه او الورقه سوري الاضافه ديت نخليها هنا في النص كده، فهو اوريدي حطها لك في المنتج نفسه وخليها لك موجوده. وده شكل الورقه لما تيجي تطبع، وده شكل الورقه لما تتقفل ولما تتفتح. فانت اي حاجه هتعملها هنا هتطبق دايركت في البريفيو بتاعك، يعني انت مش هتحتاج اصلا تروح تعمل التصميم وتلاقي فيه اخطاء، هو يوفر عليك اخطاء كتير جدا. وفي عندك هنا تكست لو عايز تكتب اللي انت عايزه، يعني مثلا لو كتبنا هنا واخدنا مثلا صغرنا كده المقاس شويه، تعالى بس ايه تعالى هنا مثلا على الورقه هنا، ويعني نتعامل كده ايه نتعايش مثلا بالشكل ده. في عندك تقدر تتحكم في نوع الفونت ان انت تختار الفونت اللي انت عاوزه، في فونتات كتير جدا موجوده هنا. يعني احنا ايه بس بنجرب تجربه سريعه مع بعض عشان تتخيل الجمدان بتاع الموقع بجد. انت بقى تعايش براحتك، انت ممكن تعمل اونلاين ممكن تعمل الاوفلاين، وهنعمله الاوفلاين دلوقتي مع بعض. تصغر الفونت تكبره، عايز تتحكم في المسافه ما بين الحروف او ما بين السطور سوري تبدا تقلل براحتك وتبدا تكبر براحتك. ممكن نصغرها ونوصلها هنا كده. تقدر تعمل الاينمنت من الشمال من اليمين من النص، من عايز تعمل يعني كانك بتكتب تكست طويل مثلا، لو عايز تعمل مثلا ورقه في الجنب مثلا مكتوب فيها داتا ولا حاجه وتكتب عليها. يعني بص تتعايش براحتك في المكان اللي انت عاوزه. برضو لما يجي نلف هنا هتلاقي الاسم مكتوب هنا زي ما انت عايز، ممكن تصغره، ممكن تلون الورقه اصلا. بص كده مجرد ما تلونها هتطبق معاك على طول، وممكن تخليها زي شفافه، او لما تيجي تطبع على الخامه بتاعت الورق ما تاخدش حبر كتير او طباعه كتير. وهنا ممكن تعمل لوك لو انت مش عايز تحركها، يعني لو انت خايف مثلا ايه تبقى حاطط حاجه جنبها وتشدها هي، فممكن تعمل لها هي لوك، وممكن تلغي الانلوك بمنتهى البساطه. ممكن تمسحها، ممكن تعمل دبليكيت وتسحبها توديها على اللي جنبها هنا مثلا على سبيل المثال. تعال نبص كده مع بعض، طبقها معاك اهو. طب انا مش عايزها، ممكن على فكره تمسح من الكيبورد باك سبيس او ديليت عادي جدا بتشتغل معاك.
لو في حاجه تانية سند فرونت دي الليارات، يعني عايز تبعتها لورا خالص ولا تبعتها لير ورا بس بعدها. لو في حاجه فوقيها ممكن تفعل بقى، هتلاقي اللي قدامك ديت ايه برينج تو فرونت، تبدا تطلع قدام او تطلع قدام خالص يعني، او تطلع فورورد واحده واحده لقدام. ممكن تخش اصلا تزوم ان عشان تبدا تعدل على الورقه اللي احنا ضفناها دي مثلا. طيب هي في مشكله هنا انها مش قادره تتعدل، هل هي ما بتتعدلش؟ لا بتتعدل عادي، اكيد مش حاططها لك منظر يعني. بتعمل ان جروب زي الالستريتور كده وتبدا تخش تعدل زي ما انت عايز. ممكن نكتب هنا مثلا اليوزر بتاعي عبد القادر. طيب في بينزل السطر اللي بعدها نبدا نتحكم عادي جدا كاني بعمل تصميم بسيط ما فيهوش اي مشكله اهوت. ونعمل اونلاين كده عبد القادر اليوزر بتاعي. اكتب بقى اللي انت عاوزه كله، عايز تشيل الايكون دي تحط ايكون تاني عادي، باك سبيس هتمسح معاك، عايز تكتب تاريخ مختلف، عايز تتعامل براحتك. في سيمبلز كتير جاهزه بالمناسبه، مش دي بس يعني، احنا مش محكومين بس بالسيمبل اللي احنا اخترناه دلوقتي. عادي لو عايز تمسحها هتحدد كده سيلكت اول وباك سبيس هتتمسح معاك على طول. وفي نفس الوقت هي اوريدي اصلا ايه متطبقه عندك هنا، هي تقدر تشوفها زي ما انت عاوز وتتحكم فيها وتشوفها كتصميم نهائي. وعلى فكره بجد لسه العظمه جايه في السكه. المهم يعني في عندنا هنا انسبيريشن، وهنا بيدي لك زي باترن تقدر تحطها على التصميم بتاعك من بره، وتقدر تختار منهم الباترن اللي انت عاوزها. يعني مثلا لو احنا خلينا نمسح دي الاول احمد عبد القادر، ونختار مثلا على سبيل المثال الباترن اللي قدامنا ديت بتطبق معاك على طول على الاوت سايت. طبعا هو ما حطيتهاش هنا ليه؟ لان الحته دي اوريدي بتتني جوه التصميم فمش هتطبق عليها، فمش محتاج ان هو ايه يحط لك عليها الباترن بتاعتك. فعادي مجرد ما تفتحها كده بتشوف اصلا الورقه نفسها زوم اوت عادي براحتك تعايش. ممكن تكبر البريفيو شويه عشان تشوف كويس معاك. مثلا على سبيل المثال لف التصميم الورقه البيضاء اللي احنا عملناها من جوه، ابدا اقفل تاني العلبه هتبدا تقفل معاك وتبان معاك بالشكل اللذيذ اللي قدامك ده. وبالرجوع لهنا تبدا تتحكم في حجم الباترن، يعني مثلا الباترن هنا كبير عايز اصغرها شويه فما فيش مشكله، تبدا تصغر كده زي ما انت عايز، شد السلايدر تبدا تصغر معاك لحد ما تشوفها بالشكل المناسب ليك. عايز تكبرها خالص مفيش مشكله برضو بتكبر معاك وبتطلع بالشكل اللذيذ دوت. بجد بجد حاجه كده رايقه قوي. بتختار الكالرز بتاعتك للباترن، يعني مثلا دي الجزء الفاتح عايزها مثلا بيضه بس عايزها لونها احمر، بتختار اللون اللي انت عاوزه. وممكن برضو تختار الابيض اللي هو جوه ده تلونه بلون تاني، مثلا على سبيل المثال ولنقول يعني مثلا ازرق اللون ده. الفكره بقى انت تختار الالوان اللي هتكون مناسبه معاك للتصميم وقتها. الاسود اللي عايز تغيره خالص مفيش مشكله، ممكن تختار اللون اللي انت عاوزه، بس انا شايف الاسود بصراحه لذيذ. ويعني احنا ممكن نعمل كده ونعمل كده تاني هيتطبق لك زي ما كان. انا شايفه كان كده كويس جدا. في انسبيريشن هنا في حاجات جاهزه تقدر تاخدها وتعدل عليها علشان تسهل عليك الموضوع وما تاخدش منك وقت طويل. تاخدها وتسحبها على طول بتطلع معاك بشكل تحفه جدا. على فكره الموقع انا بجد يعني مبسوط جدا منه بشكل لا تتخيل. الصراحه حرفيا بجد موقع لذيذ جدا. بس كده يا سيدي انا مثلا عجبني ده تمام. احنا من غير ما انا كده ما رفعتش اصلا التصميم بتاعي. لو عجبني على كده نعمل سيف، هيبدا يطبقه لي اوريدي على التصميم قدامك. هنا في بعض الادوات، يعني انا مثلا عايز اروتيت بس هو مش راضي يروتيت معايا، ده لاني ماسك الهاند. فانا نقدر برضو في اختصارات بالمناسبه، حرف الاتش وحرف الفي زي الفوتوشوب كده بالظبط. فاقدر اضغط حرف الفي او اروح اضغط عليها من هنا تبدا تشتغل معايا الروتيشن زي ما انت عاوز. طيب احنا مش عدلنا المقاسات، طيب ماشي تعالى نظبطها تاني مفيش مشكله. هنخليها زي ما قلنا 100 100 100 وهتديني 10 سم في 10 سم في 10 سم. خلينا نشوف اللي هيحصل بنفس التصميم بالمناسبه. تمام جدا، رجع لي التصميم زي ما كان اهوت وانا شايفه قدامي بالشكل اللذيذ ده. طيب انا عايز اعدل عليه ولا تزعل نفسك، عندك هنا كاستوم سايز لو عايز تعدل على السايز، وهنا ادجاست ايمج لو عايز تعدل على التصميم نفسه. ونبدا نتحكم بقى في دي ونظبطها نعمل لها اونلاين زي ما انا عاوز في مكانها في التصميم. لو العلبه مثلا بتتقفل ممكن ننزلها تحت شويه عشان اتاكد من الموضوع، بس احنا مختارين علبه عادي يعني مش بتتغطى عليها بكفر من فوق مثلا على سبيل المثال. فبس كده هنعمل سيف على طول. فزي ما انتم شايفين العلبه قدامي اهي. طيب بعدين نقدر ندخل هنا على المودلز. لو عايز تغير العلبه خلاص، مثلا انا عجبني العلبه ديت وابدا اشتغل على حاجه تانية، ممكن تختار حاجه تانية هنا. ودي الماي اللي انت عملته، اي حاجه انت صممتها قبل كده، دي حاجات كانت تجربه انا كنت عملتها تقدر تاخدها وهنجربوا بيها حاجات برضو كمان شويه مع بعض. ديت الباك جراوند بتاعت الصوره نفسها. لو انا عايز احط مثلا باك جراوند معينه تكون مناسبه اكتر من كده، يعني اعتقد هي كده في اللذيذ بصراحه. ممكن ايه نديلها حاجه جراي مثلا، نديلها حاجه طب لون كده مطرقع. خلينا نشوف الالوان اللي موجوده، مثلا حاجه زي كده.
وتقدر تختار صوره بالمناسبه، ترفع صوره للباك جراوند تحطها عليها، وتحط المنتج نفسه زي ما انت عايز. يعني خلينا ناخده مثلا صوره عشوائيه، اخترت الصوره ديت، خلينا نشوفها هتبقى شكلها عامل ازاي. فهيبدا يحطها لي في الباك جراوند، وتبدا تتحرك عادي وتتعامل عادي كانها يعني موجوده معاك عادي جدا. هو بس بتحمل لسه الصوره بشكل سريع اهوت. طيب هي مش مظبوطه معايا، لا عادي، ممكن تكبر كده، تحرك المنتج كده، توقف هنا المنتج، فبيبان معاك بالشكل اللذيذ ده مثلا على سبيل المثال، ولا كانها متصوره بالظبط. بلس انت ممكن تخليها كلر مش لون، بس يعني احنا ايه حطينا الايمج مثلا على سبيل المثال. في هنا بقى الجزء اللي هو الجمدان حرفيا، انت ممكن تصدر التصميم بتاعك فيديو وتوريه للعميل، ودي حاجه كده اللي هو انا ما كنتش مصدقها. يعني انا لا، تعالى وريني بس عشان انتوا بتهزروا كده، الكلام ده بجد ولا بهزار؟ هنا بيوري لك التصميم بتاعك وهو بيتفتح وهو بيتقفل فيديو. ممكن تصدره فيديو بالصيغه اللي انت عايزها، عايز تصدرها من غير خلفيه وتستخدمها في فيديو عندك تصدرها. هنشوف كل الكلام ده مع بعض، بس بجد والله الفيديو جامد حرفيا، حاجه كده يعني انا ما صدقتهاش لاول وهله. خلينا نصغر كده شويه ونشغل تاني البريفيو. واو بجد واو، بيوري لك العلبه نفسها وهي بتتفتح وهي بتتقفل، حاجه جامده جدا. العلبه وهي بتلف مثلا عشان يوري لك التصميم بشكل كامل. برضو على حسب طبعا برسبكتيف الصوره، فخلينا نخلي الباك جراوند مثلا ايه جريدينت علشان تكون واضحه معانا، مثلا ايه بالشكل اللي قدامنا ده كده. وتعالى على الفيديو، تعالى وريني الحاجات اللي موجوده عندك. بيوري لك التصميم بتاعك كله حرفيا بكذا زاويه، بكذا طريقه، بتختار الشكل اللي انت عايزه. تعال نشوف كده مثلا الطريقه دي، تبص كده التفاصيل حرفيا بتبان معاك، تقدر تعرضها للعميل وتبهره بالتصميم اللي انت عامله بمنتهى البساطه وبمنتهى السهوله، ومش محتاج حاجه خالص حرفيا. طيب عندنا بقى بعد كده 3 دي ديزاين، ودي خليها دلوقتي. بس خلينا نقول مثلا طب انا عجبني، انا عايز على كده وعايز اصدر التصميم بتاعي. في عندك حاجه هنا اسمها سوبر اكسبورت، ولما بتضغط عليها بيقول لك انت عايز تصدر الموك اب، ولا عايز تصدر الداي لاين بتاعك، ولا عايز تصدر الفيديو، ولا عايز تصدر الكود، ولا عايز تعمل شير. تعالى بس ناخدهم واحده واحده كده عشان كل واحده منهم اجمد من الثانيه. اول حاجه الموك اب، لو انت عايز تصدرها كصوره، يعني انت عايز توريها مثلا ايه، عايز اهو تلفها بالشكل اللي انا شايفه صح، زوم ان سنه، اصغر سنتين عادي تمام مثلا كده. مثلا عايز اصدرها بالشكل ده مثلا، يا عم ماشي مثلا كده. وهنا تختار النسب اللي انت عاوزها، يعني عايزها مثلا 1:1 اللي هي مربع، مقاس مربع، ولا عايزها 3:4 اللي هي بالطول كده اللي هو 3:4، او 4:3 بالعرض برضو مفيش مشكله. او لو عايزها 9:16 مقاس الريل، ولو عايز مثلا تنزلها ستوري مثلا او حاجه زي كده هتلاقيها موجوده بمقاس الريل هنا. ولو عايزها 9:16 مقاس الفيديو برضو مش هيزعلك، مش هيقول لك لا. وتتحكم برضو كليك يمين تبدا تعمل لها موفمنت، وتبدا تعمل لها روتيشن بالكليك شمال، وتعمل زوم ان وزوم اوت بالسكرول. الموضوع بص تحكم بسيط جدا وبيطلع لك شغل واو بجد. طيب انا تمام بالنسبه لي كده، عايز اسيفها. فبيقول لك عايز تسيف الشادوز بتاعتها ولا عايزها من غير شادوز، يعني عايز تعمل شادوز للارضيه عشان تحسسك ان هي واقفه اوريدي على الارض، ولا بس كده ايه صوره من غير شادوز وبس. دي كده من غير شادوز، دي كده هتتسيف بشادوز. طب عايزها بصيغه او فورمات ايه بالظبط، جي بي جي ولا بي ان جي؟ بي ان جي يا احمد. هو انا ممكن، معلش سؤال بجد انا سالته لنفسي ورحت جربته واتصدمت بجد، انا ممكن اسيف ال 3 دي اليمنت ده بالزاويه اللي انا عايزها من غير خلفيه، مش هحتاج اروح اقصها مثلا عشان استخدمها في الفوتوشوب؟ بجد والله يعني. وهبهرك اكتر كمان 5 دقائق، يعني مش 5 دقائق، كمان شويه. ممكن تسيبها بي ان جي. هتروح هناك الاول، يعني انا مثلا عايز اسيبها من غير خلفيه، هروح هنا للباك جراوند، هروح للكلر، هروح اعمل ترانسبيرنت، وهروح هنا للسوبر اكسبورت، هعمل اكسبورت. سواء عايز تسيبها بالشادوات بتاعتها او لو عايزها من غير شادوز بالزاويه اللي انت عايزها. وهتروح تختار بي ان جي، عايزها 2K 4K، عايز تختار المقاس بتاعك، هتطلع لك بي ان جي حرفيا. يعني انا بجد انا مبهور بجد. انا لما بشوف الموقع ده حاجه كده واو بجد، ازاي يا جدعان الموقع ده موجود ما حدش، مش ناس كتير عارفاه يعني. ف 2K ولا عايزها 4K هاي كواليتي، ده الريزوليوشن بتاعك. فمثلا بي ان جي 2K واعمل اكسبورت. انا عايزك ما تقلقش، هو مش هيعمل لك التحميل على طول، هو بيبدا يرندر، مش بيرندر على الجهاز بتاعك، هو بيرندر عنده على السيرفرات بتاعته. ودي حاجه تحفه جدا ان هو مش بيتعب لك الجهاز ولا مش بيهلك لك الجهاز. هو شغال دلوقتي ايه، شغال اكسبورتنج. طب انا المفروض استناه اكسبورت؟ لا، تعامل وتعايش عادي. ممكن تعمل سوبر اكسبورت. تعال نشوف بقيه الحاجات مع بعض. عندك تاني حاجه هنا الداي لاينز. طب ايه الداي لاينز؟ الداي لاينز ده الملف اللي المفروض فيه التصميم نفسه، اللي سواء بقى هيروح للطباعه او سواء انت عايز تعدله. هو كده خلص ريندر وبيقول لي سيف، يلا سيف. نزل عندي بالشكل اللي قدامك ده. خلينا برضو نعرضه. بس كده اهوت
بي ان جي يا شباب ما فيهوش اصلا، يعني ممكن احطه على اي صوره بالفوتوشوب هيطلع لك بهاي كواليتي زي ما انتم شايفين كده. بي ان جي مش هتحتاج تقص حاجه. تمام. خلينا بس ايه نرجع تاني هنا. فبيقول لك الداي لاينز انت عايزها تطبع سي ام واي كي وملف الستريتور، ولا عايزها سي ام واي كي وبي دي اف تتبعت للمطبعه على طول، ولا عايز ار جي بي توريها الاول لحد، ولا عايز ايه بالظبط؟ فانا ممكن اعمل سي ام واي كي الستريتور. بيقول لك بقى حاجه تانية، التصميم ده انت عامله ايه اونلاين، فانت عايز الارت وورك اللي انت اشتغلت عليه اونلاين، يعني عايز التصميم اللي انت عملته اونلاين، ولا عايز الداي لاينز بس وتعيد تصميمه تاني على الالستريتور وتحط التصميم انت بنفسك. فسواء ده او ده اللي انت عايزه. برضه هنا بيقول لك انت عايز ملف الستريتور، ولا عايز ملف بي دي اف، ولا عايز دي اكس اف. والدي اكس اف تقريبا عشان خاطر الاوتوكاد وكده. فيعني انا ممكن اقول له مثلا عايز التصميم اللي انا عملته ملف الستريتور واكسبورت ناو، هيتعمل لي اكسبورت ليها سي ام واي كي بالتصميم دوت، وهنقدر نشوفه على الالستريتور زي ما انا عايز. طبعا اكسبورت ناو هيجي رايح هنا للريندر او للسيفنج وهيبدا يشتغل. نخش على اللي بعده على طول. يلا خش بقى على العظمه والجمال والدلال اللي احنا هنشوفها دلوقتي قدامنا. هو خلاص الملف نزل. تمام مفيش مشكله. هنا بيقول لك انا عايز اصدر فيديو. تمام. الفيديو ده انا عشان خاطر قايل له من غير خلفيه فطلعها لي بصيغه الموف. يعني صيغه الموف بتدعم ان انت تسيبها من غير خلفيه. هو انا ممكن اسيبها من غير خلفيه؟ انا بقول لك الموقع ده فيه مفاجات غريبه بجد. هنا ممكن تختار الاول. يعني بص، اولا طبعا احنا قلنا خلاص الريشيو، تختار الريشيو اللي انت عايزها. يعني انت مثلا عايز تسيبها، نقول مثلا انت هتعمل فيديو زي ما احنا بنعمل فيديو دلوقتي وعايزين نطلعوها في الحلقه مثلا من غير خلفيه، يعني دوب بس اسحب الحاجه نفسها اعرضها في الحلقه بتاعتي. فانا هختار مثلا كده اهوت، محتاج بس يبعد شويه بحيث ان انا اختار الزاويه اللي تناسبني انا. ومثلا ايه، تعالى شغل كده واختار الريشيو بتاعتي واختار اكسبورت ناو، هينزلها لي من غير خلفيه. انا جربتها يعني انت عايز تجربها روح جربها بجد. انا جربتها جمدان بجد، حرفيا جمدان. تقدر تسيبها برضو بكذا بريفيو كفيديو، تقدر تشوف منها التصميم نفسه هيبقى عامل ازاي. بص كده حاجه كده جميله وحاجه كده واو بجد. طب انا مش عايز الصيغه بتاعت الموف، انا عايز ام بي 4 عادي جدا. هتروح هنا للباك جراوند، تختار على الاقل كلر، يعني اختار اي باك جراوند هيدي لك بصيغه الام بي 4. مثلا اخترنا الباك جراوند ديت، وتعالى مش لازم على فكره نرجع هنا عادي، ممكن صور اكسبورت على طول ونروح للفيديو. عندك صيغه ام بي 4 ممكن تنزلها ام بي 4 عندك على الجهاز وتنزلها ستوري بالمناسبه. يعني انت مثلا على سبيل المثال اخترنا ديت واخترنا مقاس الستوري. شغل كده تاني معلش البريفيو، هيطلع لك بالشكل الجامد اللي قدامك ده. تنزلها ستوري عندك على الواتساب، التليجرام، انستجرام ستوري، في اي حته. مقاس الريل براحتك، تتعايش براحتك وتعرض التصميم اللي انت عامله الجامد في اي مكان انت عايزه. عايز تحطها في فيديو انت مثلا بتصور كونتنت وعايز تعرضها، موجوده برضو هنا. تختار الصيغه اللي انت عاوزها بالشكل اللي انت عاوزه وتكتب الكلام اللي انت عايزه في الشكل او في المكان اللي موجود هنا. دي برضو كذا شكل بقى وكذا صيغه. العلبه وهي مفتوحه وبعد كده تتقفل وتظهر قدامك بالشكل اللي قدامك ده، وتختار الصيغه اللي انت عاوزها. تعال بقى نخش على الجمال والعظمه والدلال الاكتر والاكتر، واللي تقريبا نحصل على انفراد فيها، لان الحته دي انا عارفها وقلت دي لو هي يبقى حي بجد. الموضوع جامد جدا، وهي الكود. كل اللي اتكلموا عن الكود قال لك ايه ده عشان خاطر نسبه المبرمجين والكلام ده. لا مش مبرمجين بس يا صديقي، ده كمان ممكن تعرضه عندك على البيهانس. ايه ده بجد، انت بتهزر؟ تعال نشوف مع بعض وتفاجئ معايا يا صديقي. تمام. انا دلوقتي عجبني، يعني هو ده التصميم اللي انا عامله اوريدي خلاص، وانا واخد ابروف وعايز انزله عندي في بروجكت بيهانس. انا اصلا اوريدي مجهز لك الموضوع ده. فهنا عشان خاطر انا المفروض مشترك بريميوم، وهنخش في حته الاشتراك دي كمان شويه. فعندي حته ريموف ذا اوفيشال لوجو. طب انا مش مشترك، هيطلع لك بالشكل ده. طبعا فكك بقى من الكلام ده كله، تعالى نعمله ريموف وتعالى نعمل جنريت HTML كود وتعالى نتفاجئ مع بعض. شايف الكود اللي طلع لك ده؟ الناس اللي شغاله اوريدي، انت بدات تلقط معايا، انا عارف ان انت لقطت دلوقتي معايا. الناس اللي شغاله اوريدي معايا هتعرف ان ده الكود اللي بنعمله ازاي. بنخش هنا نعمل مثلا شير بروجكت، ان انا نعمل شير نيو ورك، ونروح نضغط على امبيد. طب ايه اللي هيحصل يا ابو حميد؟ حط الكود اللي انت خدته من الموقع وحط امبيد، وتعالى اتصدم معايا الصدمه عمرك اللي انت هتبقى مبسوط بيها طول حياتك ديت. ايه ده يا ابو حميد؟ ده على بيهانس، واخد بالك؟ ده على اكونت بيهانس، ده على اكونت بيهانس. طب يعني هو حطها لي صوره او فيديو بس؟ لا، اللي داخل يتفرج على البروجكت يقدر يتحكم تحكم كامل زي ما انت بتتحكم هناك كده. يقدر يلف حوالينها
فهنا تقدر تفتح العلبه وتقفلها على بيهانس، يعني البروجكت نفسه اللي داخل جوه يقدر يتفرج على التصميم وهو بيتفتح وهو بيتقفل. يعني حرفيا دي كده لوحدها دي بونت عريض كده يقول لك بسرعه الموقع ده استخدمه. بجد الموقع جامد جدا بجد، وعامل لكم خصم 20%. هتلاقي كود الخصم موجود تحت في الديسكربشن، هتلاقيه باسم عبد القادر اليوزر بتاعي، هتلاقيه زي ما هو ظاهر قدامك على الشاشه دلوقتي. تقدر تستخدمه وتاخد خصم 20%، وده هنشوفه برضه في اخر الحلقه. المهم نرجع تاني لموضوعنا، ودي العظمه اللي انت شايفها دي يا صديقي، ده على اكونت البيهانس بتاعي. تقدر تعمل التصميم اللي انت عايزه وتعمل له ببلش. نخش على حاجه ثالثه واجمد، ان انت مثلا عملت التصميم وعايز تاخد راي العميل بشكل اللي هو مش لسه اروح اصدر واعمل ريندر واخلي واسوي. لا، الموضوع بسيط جدا. ممكن تيجي عامل له الشير هنا، تاخد الكوبي لينك. طبعا لو انت بريميوم برضو بتعمل الريموف ذا ووتر مارك، لو مش بريميوم عادي ممكن تستخدمه، بس بيحط لك ووتر مارك على التصميم وعلى الصوره نفسها، بحيث ان هو انت يعني عميل فري وكده. لكن بصراحه الخصم هيدي لك خصم حلو جدا، فتقدر تشترك بمنتهى البساطه وبمنتهى السهوله عن طريق الموقع، وهيدي لك بصراحه شويه امكانيات تحفه. احنا لسه ما دخلناش، لسه ما كملناش في العظمه اللي جايه معانا. وزي ما انت شايف كده، دي العلبه هيت قدامك، بتقدر تتعامل وتتعايش معاها. تعمل كوبي لينك وتعالى نجربه مع بعض هيبقى عامله ازاي عند العميل. هخش من متصفح تاني ونشوفوها مع بعض. طيب يا شباب، فتحنا متصفح تاني، خلينا نخش كده ونحط اللينك اللي احنا خدناه من هناك. هنا هنشوف ايه اللي هيحصل. انا كده المفروض مش مشترك ومش داخل لوج ان، ده كده اللي ظاهر للعميل بتاعك. يقدر برضو زي ما شفنا على البيهانس، يقدر يزوم ان ويزوم اوت ويفتح العلبه ويتفرج على التفاصيل اللي هو عايزها، ويشوف العلبه شكلها ايه. ممكن مثلا ياخد لك سكرين شوت من هنا ويقول لك طب معلش ضيف لي مثلا في الحته ديت مستطيل، معلش اعمل لي مش عارف ايه. يعني يتعايش معاك بالظبط كانه معاك في التصميم بتاعك. فيعني دي نقطه مهمه جدا، وهتوفر عليك كتير بدل ما تعمل اكسبورت. بس هي حته لينك كده تقدر تبعته للعميل وتشوف الدنيا هتكون عامله ازاي. نرجع تاني لهنا. فبس كده، دي كده كانت الجزئيه بتاعت التصميم الاونلاين، وفكره ان انت اصلا تعرض التصميم بتاعك. طب انا دلوقتي عايز اعمل التصميم بايدي، اصلا مش عامل تصميم اونلاين، انا بس عايز اعمل التصميم بتاعي واعرضه بشكل احترافي للعميل، او ننزله عندي على البيهانس زي ما انت وريتنا من شويه، او ان انا افرج الناس على الشغل الجامد بتاعي واعرضه في البورتفوليو بتاعي. مفيش مشكله، عادي جدا. هدخل هنا هعمل ادجاست ايمج، وفاكر اللي احنا عملناه ده كله خلاص فكك منه خالص. تمام. ممكن نروح نعمل هنا ابلود ونبدا نعمل التصميم بتاعي. بس انا اوريدي مثلا هحتاج الداي كاتس بتاعتي. اول ما تيجي تفتح الداي كاتس ده كده، الداي كاتس اللي احنا كنا نزلناها في الحلقه من شويه، فده كان التصميم اللي احنا عاملينه اوريدي. بص مبعوث اصلا، يعني حرفيا هو فيكتور، يعني اوريدي مش صوره مثلا ممكن تبكسل، لا هو تصميم يا دوب تتبعت دلوقتي حالا على الطباعه وهيطبع على طول عادي جدا بالتفاصيل اللي هي اوريدي محطوطه ديت. هنا الترم مكان القطعه نفسها، هنا مساحات امان اكتر، وهنا التنيات اللي موجوده في التصميم وهو اوريدي حاططها لك. يعني اللون الاحمر اهوت، اللون الاخضر واللون الازرق، فانت بتتعايش في مساحه العمل دي. طب انا عايز اشتغل على التصميم، يا اما تفرغه يا اما تعالى نرجع تاني للموقع. مش هناخد وقت في ثانيه كده الا ثانيه، وهنيجي عامل هنرجع هنا معلش ثانيه، كنسل هنا، وهنعمل سوبر اكسبورت. هنيجي رايح على الداي لاينز، هنختار الداي لاين فايل وهنزله الستريتور مثلا، واكسبورت ناو هيتسيف معايا، واخش على الستريتور دلوقتي مع بعض نبص عليه بشكل سريع. فده كده الشكل اللي بيظهر قدامك على ملف الستريتور. تقدر بقى تشتغل على الداي لاينز دي وتبعتها للطباعه على طول، او يعني مثلا خلصت التصميم بتاعك تبدا تصدره وتبدا تروح تعدل عليه على الموقع عشان تشوف شكله هيكون عامل ازاي الاول، وتاخد ابروفمنت من الكلاينت بتاعك. فانا اوريدي مجهز حاجه مثلا، خلينا نشوفها. تعال نخش هنا ادجاست ايمج ونبدا نعمل ابلود ونبدا نشوف الدنيا هتكون ماشيه ازاي. فانا مثلا كنت مجهز التصميم ده، بس خلينا الاول نشيل التصميم اللي موجود دوت. فخلينا نعمل كده ونحدد ده، نمسحه خالص، وناخد التصميم بتاعنا نعمل عليه بس ايه، مجرد هنسحبه ونعمله اد. تمام. مجرد ما نزل معانا كده بيبدا يسمع معانا برضو هنا في المنظر اللي قدامك ده كده. محتاج ايه؟ طيب ممكن يكون محتاج يكبر شويه. ايوه بالظبط زي ما احنا شايفين. تمام، هو كده ظبط معانا. طيب وبالنسبه لفوق وتحت، فانا كنت مجهز اصلا اوريدي ان هو هيكون باللون الاخضر، فانا هروح بس احدد كده الكود بتاعي، واخد الكود بتاع اللون الاخضر ده، واروح هنا على الكلر واحط الكود بتاعي هنا واعمل انتر. بس كده خلاص خد اللون بتاع العلبه نفسها. اوريدي حتى الفراغات نفسها بقت ظاهره، يعني حتى الابيض ده الخط الابيض ده مش عشان خاطر هي العلبه لونها ابيض، هي العلبه لونها ابيض من جوه، بس ديت الثانيه اوريدي بتاعت العلبه. يعني تعالى نعمل اوبن كده، بص كده هي العلبه من تحت لونها ابيض، فدي الثانيه بتاعتها، لكن من تحت فهي مظبوطه، هي ما فيهاش اي مشكله. مثلا على سبيل المثال احنا بنجرب مع بعض، فلما اجي اعمل اوكي او سيف، تعالوا نبص عليها مع بعض بعد ما خلصت كده مع بعض بشكل سريع. نيجي نبص مع بعض وهي بتفتح.
لا ده انا طلعت عملت التصميم اصلا اوريدي من الجنب. ده بسبب ايه؟ ان انا من التصميم نفسه في الاول، فانا محتاج ان انا ارحله لهنا. طب تعالى نشوف كده هتترحل ازاي او هتروح لفين. فممكن تمام، فهي محتاجه تخش على اللي جنبها ديت. تمام. واعتقد لو دي برضو ممكن ايه نخلوها من تحت كده بشكل جميل، هيطلع شكلها لذيذ ورايق. فتعالى نعدل عليها بسرعه كده وهنجيلك تاني على طول. طيب يا شباب، عدلنا عليها بسرعه كده وجينا تاني. تعالى نعمل ادجست ايمج، وتعالى نرفع الصوره الجديده معانا مع بعض. هعمل اد ايمج وناخدها من الجهاز عندي، وهي الصوره هتكون ديت اعتقد. ايوه، هيبدا يرفعها بشكل سريع كده ونبدا نسحبها على التصميم عادي. انا ممكن امسك التصميم اللي قبل كده اوريدي ونعمل له ديليت من الكيبورد، خلاص اتمسح، ونبدا نحط التصميم الجديد بتاعي معايا على التصميم بتاعي. نسحب بس هنا كده ايه ونحنتف فيه لحد ما يظبط. تعالى كده نزوم ان. طيب هو كده تقريبا ظبط معايا. ايوه. طيب يا شباب، بعد ما ظبطته كده اهوت، تعالى نعمل سيف ونشوف شكله هيبقى عامل ازاي. تمام كده، اعتقد كده افضل كتير. تعالى نفتح العلبه نفسها، تعالى نبص عليها مع بعض. اهو اوريدي فتحت معايا وشكلها لذيذ جدا. تعالى نخليها كده في نص التصميم او في نفس الصوره. بس كده ده التصميم مثلا بتاعي اللي انا هعتمده دلوقتي. الفتحه بتاعته اهيت، القفله زي الفل. في جزئيه هنا وبرده في 3 دي، ان انا لو مثلا عجبني الكومبوزيشن ده عشان اشوف التصميم نفسه عامل ازاي، مثلا ولنفرض ان انا عايزه كده، في هنا حاجه زي بوك مارك كده بتعملها للكاميرا نفسها، بحيث ان انت مجرد ما تيجي تروح مثلا هنا، مثلا عايز ترجع تاني للبريفيو اللي انت كنت عليه، ما تقعدش تلف لحد ما توصل له. لا، اضغط بس هنا كده واضغط على الابلاي، هيجيب لك اخر بوك مارك انت كنت عاملها للبريفيو بتاعك او للكاميرا بتاعتك. ممكن تزوم ان كده وتوسطنه، تدي بوك مارك تاني. ممكن يعني تعالى ندي بوك مارك تانية غير ديت، مثلا ايه كده بالشكل ده. وهنروح نعمل بس ريموف دي ديت، ونبدا نعمل سيف لواحده جديده كده زي ما احنا شايفين. ممكن نتفرج برضو على الفتحه بتاعتها والقفله بتاعتها، نبدا نحركها زي ما انا عايز. وده بياخدنا لجزئيه تانية وهي 3 دي ديزاين. بس قبل ما اروح لل 3 دي ديزاين، عايز اقول لك على المفاجاه صديقي العزيز، وهو ان انا بصراحه حاولت معاهم ان احنا ناخد خصم اكتر من 20%. عارف شغل المصريين، قعدت فاصل معاهم جدا، فما قدرتش اخد اكتر من 20%، وهم عاطين لي اكونت فري. فقلت بصراحه مش خساره في اخواتي اللي متابعيني واللي بيدعموني بشكل مستمر واللي بيشيروا لي وبينزلوا لي ستوريات وبيدلعوني كده بصراحه. فقلت هو في واحد بس ان شاء الله هيكسب من الكومنتس تحت، فسيب كومنت تحت عشان تكسب الاكونت الفري. ونخش سريعا على الجزء بتاع 3 دي ديزاين. وده هنا بيقول لك انت عملت التصميم بتاعك وخلاص تمام بالنسبه لك، تعالى بقى نبص عليه مع بعض هيبقى عامل ازاي في ال 3 دي. 3 دي ازاي يا ابو حميد؟ ما انا زي ما قلت لك في الاول كده، تقدر تتحكم في الزاويه بتاعته، تقدر تلفه تطلعه وتحطه على بوديوم. في سينز جاهزه زي اللي احنا شايفينها على جنب هنا، في حاجات منها بيزك وحاجات شكلها رايق جدا. مجرد ما تضغط عليها هو بيعمل لك السين نفسه، بيطبقه لك بالشكل اللي قدامك ده. ومجرد ما تبدل ما بينهم هتلاقيه بدا يدي لك تبديلات كده لحد ما تشوف العلب كلها اللي انت صممتها اوريدي قدامك. في وش وظهر، في مثلا في كذا كومبوزيشن تقدر تستخدمهم وحاجات كده جميله جدا. كل الحاجات اللي احنا بنلف فيها دلوقتي ديت هي الحاجات السيمبل. خلينا قبل ما نلف فيهم نبص على بقيه الحاجات. هنا المودلز، لو انت عايز تعمل حاجه جديده مثلا وتضيفها معاك، او هنا الماي دي الحاجات اللي انت صممتها اصلا اوريدي قبل كده، ممكن بمنتهى البساطه وبمنتهى السهوله تعمل لها اد كده بالشكل ده. وهتنزل لك طبعا السكرول والكليك يمين والشمال، بتبدا تتحكم براحتك. هنا تبدا تتحرك ما بينهم. تعالى ناخد دي مثلا على سبيل المثال نمسحها ونبدا نحرك ديت مثلا كواحد يعني كانك 3 دي ارتست حرفيا. والموضوع مش مستاهل اصلا تتعلم 3 دي. بص كده، مجرد ما اضغط في الجنب كده كليك شمال، اقدر الف ما بين العلب. دي علبه اوريدي انا كنت صممتها كده يعني حاجه كنت بجرب فيها بصراحه. ونبدا نروتيت مثلا يمين شمال. طب انا عملتها روتيت كده بس هي نزلت تحت الارض، هل بقى هنقعد بقى اللي هو سنه كده نطلع؟ هو اوريدي هيساعدك، يعني هيطلعك علامه زرقاء اول ما توصل لبدايه الارض. بس لا، انا مش عايزك تعمل كده خالص. في ضغط الزرار هنا هيطلعها لك على الارض بشكل سريع جدا وبشكل بسيط وجميل. يعني عايز تكبر اصلا الحاجه نفسها، هي بتكبر وتصغر زي ما انت عاوز. تقدر تحركها فري هاند، ممكن تحركها عادي، تمسك الدايره اللي في النص دي تبدا تطلع تنزل تتحرك زي ما انت عايز مثلا كده، تبدا تخش يمين شمال. لكن لو عايز تتحرك في ال 3 دايمنشنز بشكل مباشر، فتاخد السهم الاحمر مثلا، السهم الازرق للزي، السهم الاخضر للواي اكس واي زد، والروتيشن اهوت بالازرق برضو. تتحكم زي ما انت محتاج حرفيا حرفيا بمعنى كلمه حرفيا. طب انا عايز العلبه مفتوحه، ما فيش مشكله. تعالى بس نوقفه دي على الارض كده مثلا بالميل اللي احنا عاملينه ده كده الدنيا تمام بالنسبه لي، انا شايفها كده لذيذه. تعالى نفتح العلبه
يا دوب بس اهم حاجه لازم تكون محدد على العلبه نفسها، وتبدا تعمل اوبن، تبدا تفتح معاك بالشكل ده. مثلا انت عايز تاخد الصوره او اللقطه بتاعتك بالشكل ده كده، هتبان معاك بشكل جميل جدا وشكل خرافي حرفيا. في طبعا بقى سينز جاهزه كتير، يعني مثلا ممكن اختار ديت هتبدا تتطبق معايا مش بس على اللي احنا لسه مخلصينه، لا ده هيتطبق معايا عليهم كلهم، وتبدا تظهر معاك بالشكل اللي انت ممكن تحلم بيه. هو بس يعني ايه بيظبطك بالشكل اللي انت محتاجه. ممكن بقى طب العلبه مقفوله بقى ازاي؟ طب على طول تعايش، ممكن تتحكم اصلا وتتحرك، تتعامل وتتعايش ك 3 دي ارتست وانت مش 3 دي اصلا ولا تعرف 3 دي عادي. الموضوع بسيط جدا. في هنا عندك الاسيتس. ايه الاسيتس دي يا ابو حميد؟ اقدر اضيف عناصر. تعالى ناخده سين مثلا ايه على الارض علشان نتحكم براحتنا. طبعا في حاجات برضو جاهزه هنا جميله جدا. خلينا نبص على السينز بصراحه شكلها لذيذ قوي. تعال نبص على السين مع بعض بشكل سريع. بس احنا عشان ضايفين كذا اليمنت فبتاخد وقت شويه اكتر من المعتاد، لان هو اوريدي بيشتغل ريندر. احنا الريندر عندنا لو عملناه على الجهاز هيموت منك اصلا، يعني لو الجهاز عندك بسيط شويه مش هيتحرك. لكن هو هنا بيتعامل على السيرفرات بتاعتهم هم هناك في الشركه، فبيبسط معاك الدنيا اكتر واكتر. طبعا هو الموضوع بيكون تقيل شويه عشان خاطر ان انت بتكون اصلا مستخدم كذا عنصر يعني مختلفين مع بعض في الحجم ومختلفين مع بعض ككواليتي. فخلينا نسهل الموضوع اكتر شويه وخلينا نختار مثلا 2 بس عشان نمسح واحد منهم ونبدا نتعايش مع بعض في الموضوع ده. فانا بالنسبه لي انا عايز امسح الاثنين دول خالص. تمام، انا بقيت على مساحه 3 دي. هروح اختار مثلا العلبه اللي انا كنت اوريدي مطبقها قبل كده، خلينا نعمل لها اد ونبدا ناخد لي هنا يعني سين مختلف، نبدا نتفرج هيكون عامل ازاي او شكل العلبه اللي انا اوريدي عملتها ديت هتكون عامله ازاي. فزي ما انتم شايفين نزلت معايا هنا في مساحه 3 دي. نبدا بقى ايه نقدر نتحكم زي ما انا عايز. مثلا نختار حاجه زي ديت فبيبدا يطبقها ويوري لك شكل التصميم بتاعك هيكون عامل ازاي في مساحه ال 3 دي نفسها، وبتطلع بشكل احترافي جدا بصراحه. تقدر كمان تجرب السينز اللي موجوده هنا في الجنب، بجد حاجات لذيذه قوي. يعني مثلا لو اخترنا سين زي ده بيبدا يدبليكيت، هو اللي بيدبليكيت اصلا، مش محتاج انت بقى تحركها وتظبطها. دي سينز جاهزه تقدر تستخدمها بمنتهى البساطه ومش هتحتاج اي مجهود حرفيا. فزي ما انت شايف مثلا عطالك السين كده بالعلبه من فوق مثلا بالمنظور ده، تبدا ممكن تتحرك انت زي ما انت عاوز، كليك يمين شمال روتيشن سكرول، تبدا تطلعها بالشكل اللي انت محتاجه حرفيا. تبدا تحرك فيهم لو عايز تعدل عادي في السين مفيش مشكله. تبدا تروتيت تتعامل وتتعايش عادي جدا. تعالى نروتيت مثلا على محور الاكس كده مثلا ل 270 وعايزها على الارض. مجرد نضغط كده تعالى بقى نبص كده بالشكل ده، تبدا تعمل ايه المنظر التحفه الجميل ده وتوري العميل بتاعك الديزاين بتاعك بمنتهى البساطه وبمنتهى الشياكه. طبعا بقى عندك في سينز كتير ممكن تختار منها اللي موجوده في الجنب. عندك هنا في حاجات جاهزه اوريدي كتير ممكن تعدل عليها، ممكن تغير اسيتس موجوده. مثلا البوديوم اللي موجود ده تغير لونه تغير شكله، تحط حاجه تانية مختلفه، عايز تشيل حاجه تضيف حاجه. انت بتتعامل كانك 3 دي ديزاينر بالظبط، يعني انت بتتعايش في الموضوع وبيطلع الموضوع لذيذ جدا. في عندك هنا اشكال واو بجد جميله قوي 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 بجد حرفيا. بص كأنك بالظبط جايب حاجة نازلة كموك اب من على الموقع معين وتبدأ تعدل عليها. لكن هنا انت بتعدل على الموك اب نفسه، مش بتعدل على التكتشر اللي موجود او الديزاين اللي موجود على الموك اب. انت بتعدل الموك اب نفسه، بتقدر تتحكم في براحتك في الموك اب اللي انت عامله. فمعلش خلينا ناخد مثلا حاجه بيزك قوي، مثلا تكون واحده او 2. يعني مثلا على سبيل المثال ناخد حاجه زي كده، او مثلا حاجه زي كده عشان فيها اوريدي بوديوم. خلينا نشوف شكل البوديوم مع بعض. فهنا بص كده اعطالك البوديوم على منطقه 3 دي، تقدر تتحكم في البوديوم. في عندك كلرز تقدر تتحكم فيها براحتك. يعني مثلا دي حاجه جاهزه تضغط عليها هيدي لك المود بتاعها على طول ككلر باليت. يعني في هنا كذا شكل ليها وكذا لون، يعني حرفيا بجد شكلها لذيذ قوي. يعني اعتقد بص انا اتشديت لدي او لدي. انا بحب الاسود والابيض الصراحه جدا فخلينا مثلا حاجه زي كده اعتقد في اللذيذ منه قوي. تعالى كده ايه زوم اوت يعني مثلا بالشكل ده. ممكن برضو تروتيت وتتعامل براحتك. ممكن تضيف اليمنتس، ممكن تدبليكيت اصلا. يعني انا مثلا لو عايز اعمل دبليكيشن من ديت اهيت، مجرد ما اضغط عليها هيطلع لي واحده كمان، اقدر اسحبها واتحكم فيها زي ما انا عايز. احطها هنا مثلا بالشكل اللي قدامك ده. ممكن اروتيت ممكن اروتيت عادي جدا. مثلا ممكن اوقفها. يعني تعالى نروتيت الناحيه الثانيه. على فكره بالمناسبه برضو عشان ما تعافرش في حته الروتيت ان انت تروتيت من هنا، لا في ارقام هنا عادي جدا، يعني ممكن تتحكم فيها زي ما انت عاوز كسايز وكروتيشن. يعني بص هنا اهوت الروتيشن، يعني مثلا خلي دي سالب 90 مثلا على سبيل المثال اهوت، والواي على 90 مثلا، وديت على 180 عشان تبقى ظاهره قدامي. وهنطلع بيها لحد ما تبقى تبان لي علامه الارضيه الزرقاء اللي هنا ديت. وتعالى نبص كده على التصميم بتاعنا بيطلع لك بالشكل الرايق والجميل ده. انت بتتحكم في السيرفيس بتاعت كل حاجه حرفيا، بتتحكم في لونها، بتتحكم في الماتيريال بتاعتها. دي الميتاليك
ان هي اصلا بتكون عكسه ولا مش عكسه، يعني ممكن تكون عكسه جدا ولا اقل شويه في الانعكاس. الراوندنس بتاعه الانعكاس نفسها تبقى عامله ازاي. بص كده كانك بالظبط 3 دي ارتست. عندك الترانزميشن وعندك الاوباستي، ممكن تخليها اصلا شفافه، فيها جزء من الشفافيه تقدر تحطها بالشكل اللي انت عايزه، فيها انعكاس او جزء من الشفافيه من غير انعكاس اصلا. تتحكم براحتك جدا، تتحكم في لونها نفسها، ممكن تلونها بالشكل اللي انت عاوزه بالكود اللي انت عاوزه. لو انت مثلا حاطط او شغال بالوان معينه مش هتروح لالوان بعيده، لا بالعكس عادي هتغير بس ايه الالوان بتاعتك وهتتعايش مع الموضوع. نرجع تاني هنا في اسيتس بقى، ممكن تستخدم اسيتس معينه تستخدمها. ممكن ناخد مثلا دي نعمل لها ديليت ونحط مكانها اسيت من الاسيتس اللي موجوده عندي. بس هو موقع ممكن تحسه شويه تقيل لان هو اوريدي بيبقى يعني بيتعامل مع حاجات 3 دي الجهاز بتاعك مش هيستحملها، فهو طبيعي بياخد وقته شويه في الشغل. وهنا عندك كل انواع الاسيتس اللي انت ممكن تحتاجها، سواء كانت بيزك اصلا ممكن تستخدم اسيت زي ما انت عايز، او ممكن تستخدم حاجات فيها شغل كده، حاجات جامده جدا بصراحه 3 دي تقدر تحطها وتلفها وتحركها وتتعايش معاها وتحطها في المكان اللي انت عاوزه. حرفيا في حاجات جميله جدا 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 موجوده هنا تقدر تستخدمها. تعالى مثلا ناخده حاجه من اللي موجودين هنا، مثلا على سبيل المثال ناخده، يعني انا عجباني مثلا اعتقد كان في فازه هنا عجبتني ثانيه. يعني مثلا ممكن ناخد حاجه زي ديت كده مثلا، بتدي منظر رضا شكل كويس جدا. مجرد ما تضغط عليها هتنزل لك كده كاليمنت وتبدا تتحرك بيها كده وتلفها تحطها تتعايش معاها، تكبرها تصغرها، ممكن نصغرها شويه كده ونبدا نظبطها على الارضيه. هي اوريدي مظبوطه على الارضيه، محطوطه جنب العنصر بشكل ما. ممكن ندخل العنصر نفسه لجوه شويه هنا بالشكل ده، وناخد البريفيو اللي انا عاوزه واطلع انزل. مثلا عجبني الشكل ده، ممكن اتحكم في لون الباك جراوند وهنا اختار اللون اللي انا عاوزه بالشكل اللي انا محتاجه واللي هيحسسني ان هو مناسب للتصميم بتاعي. يعني مثلا اخد حاجه زي كده، بس انا بصراحه عجبني اللون ده قوي او الستايل ده جدا، شكله لذيذ حلو يعني حبيته بصراحه. دي ترجع للتصميم بتاعك هيكون عايزه اصلا بالالوان شكلها ايه او بالشكل اللي انت عايز تطلعه هيكون عامل ازاي. في لايتنج هنا بتبدا تتحكم في اللايت نفسه، يكون داي لايت ولا مون لايت ولا سانسيت ولا صن ولا وورلد. دي زي ايه التمبريتشر بتاعه اللايت نفسها، تكون بارده ولا حاره. عندك ادفانسد هنا بتتحكم في اتجاه الاضاءه وبتتحكم في ارتفاع الاضاءه. ده السورس لايت بتاعك، تبدا تتحرك مثلا حوالين العنصر نفسه. بص الاضاءه بتتحرك معاك بالشكل الجامد اللي انت شايفه قدامك ده. تبدا مثلا عايز اطلعها فوق شويه تطلع، عايز تنزلها تحركها يمين شمال. تبدا برضو تقدر تتحكم في البرايتنس مثلا قويه، عايز تقلل البرايتنس شويه، عايز تخش مثلا بزاويه كده مثلا، عادي بتتعايش وبتطلع الشكل اللي انت عايزه بالشكل المناسب ليك. طبعا احنا محتاجين نطلع شويه اللايتس فوق كده، واعتقد يعني حاجه كده تبين تفاصيل برضو وتبان سينماتيك كده شويه. اعتقد بالشكل اللي قدامنا ده هيكون لذيذ. وممكن اعتقد دي برضو ممكن تخش كده ورا العناصر شويه عشان احنا واخدين كادر يعني نوعا ما واضح وقريب جدا، فمحتاجين انها تكون ظاهره مثلا. اعتقد كده هيكون كويس. طيب انا مثلا يا ابو حميد عايز بالشكل اللي ظهر قدامي ده عايز ارندره، يلا بينا سوبر ريندر، وهتلاقي هنا الريندر بتاعك بمنتهى البساطه بمنتهى السهوله بالكواليتي اللي انت عايزها بالريشيو برضو اللي انت عايزها بالزاويه اللي انت عاوزها. يعني مثلا عايز اطلعها تكون 9 ل 16 لمقاس الستوري كصوره، اقدر اعملها بالشكل اللي قدامي ده كده واتعامل براحتي خالص جدا. تعالى مثلا اقول لك على حاجه، خليها بمقاس الفيديو بالشكل ده اللي قدامك ده، ونبدا نحطها بالشكل اللي انا عاوزه مثلا بالشكل ده. عايزها جي بي جي مثلا، عايز الشادوز ولا لا، عايز تلغي الشادوز مفيش مشكله، عايز تحطها برده مفيش مشكله، بيطلع لك برده بهاي كواليتي بشكل حلو قوي. وبضغط على اكسبورت ناو وبيبدا يخش في طور الرندر اللي احنا متعودين عليه واللي هيظهر لنا قدامنا كمان شويه. هنا دخلت خلاص في الرندر، اول ما تخلص رندر يقول لي يلا بينا نحملها. وده ما ينسيناش ان في جزء كمان مهم جدا في الموقع، واللي هو لما نضغط هنا ونرجع هتلاقي الجزء المهم عندنا هو الداي لاينز جنريتور. مجرد ما بتدخل هنا بيقول لك انت عايز داي لاينز لايه بالظبط. فاكر المنظر اللي احنا شفناه في الاول خالص الجامد ده بالظبط؟ يعني هتلاقيه موجود هنا، تقدر تدور على الحاجه اللي مناسبه ليك او ان انت تسيرش بنفسك على نوع العلبه اللي انت عايزها. عايز مثلا هاند باج، خلينا نجرب كده هاند باج، هيطلع لك كل الهاند باجز اللي انت ممكن تستخدمها او اللي انت ممكن تكون محتاجها موجوده في الموقع عندك قدامك. تقدر تستخدم الحاجه اللي انت عايزها، بيدي لك كمان بطريقه الفتح بتاعتها. وخلينا مثلا نقول مثلا تعالى ناخد الاول مثلا، نرجع تاني للاول هنا وناخد مثلا على سبيل المثال علبه زي العلبه اللي قدامنا ديت،
مجرد ما بتختار مثلا العلبه بيطلع لك الدايمنشنز بتاعتها، تقدر تعدل بالشكل اللي يناسبك عشان تطلع العلبه اللي انت محتاجها. فمثلا تعدل من هنا او تعدل من هنا، فهم مطورين لك الموقع بشكل يسهل عليك الدنيا، مش محتاج تروح تكتب في الجنب. ممكن مثلا نخلي ديت مثلا زي ما قلنا مثلا كده 100 مللي، بالمناسبه احنا بنتعامل بالملي وهنا في انش، بس احنا بنتعامل دلوقتي بالملي. نخلي مثلا عرض العلبه نفسها يكون مثلا نقول 45، ونخلي ارتفاعها 100، وخلينا نشوف اللي هيحصل. كل حاجه بنضغطها، طبعا ده التحميل خلاص، كل حاجه بيتم كتابتها بتتعدل بشكل دايركت معايا كمان على 3 دي بريفيو. هنا بتشوفوا معاك بيحصل لايف قدامك. ادي العلبه مربعه والدبس بتاعها اللي حطيناه 45، خليه مثلا 30، هيبدا يطبق معايا بالشكل ده قدامك، هيظهر حالا بس هو بس بيحمل. بس تطبق معايا اهوت، العلبه بتطلع بالشكل ده. طب دي بتتفتح ازاي يا ابو حميد؟ اهي الفتحه بتاعتها اهي بالشكل ده، وتقدر تشوف بتتعمل اهي بالشكل ده. خلاص انا عايز مثلا الداي لاينز دي بتعمل اي داي لاين داونلود او بي دي اف او دي اكس اف او 3 دي موك اب. وهنا 3 دي موك اب حرفيا بينزل لك البريفيو اللي موجود هنا. انت عايز تنزلها بال 3 دي موك اب، هنا بينزلها لك كصوره 3 دي. مجرد ما تضغط هنا بيقول لك داونلود ذا موك اب، على طول بتنزلها لك كصوره عادي جدا 2 دي، تقدر تتعامل معاها على الفوتوشوب بالشكل اللي انت عايزه، مش لازم تعمل لها التصميم. برضو هنا يعني في شويه امكانيات لذيذه، ان انت بتتحكم في السكنس بتاعه الورقه نفسها، عايزها كام تقدر تتحكم في السكنس زي ما انت عايز، من اول 2 من 10 لنص ملي براحتك بتختارها. عندك هنا برضو نوع الورق نفسه، عايز الورق ده مثلا وايت كارد بورد ولا عايز دارك كرافت زي ما احنا كنا عاملينها من شويه. ومجرد ما تختارها تبدا تطبق معاك برضو في ال 3 دي بريفيو. وهنا بيقول لك انت عايز السايز مود ده من جوه ولا من بره ولا من النص، يعني ده كده المساحات نفسها، عايز تزود لبره ولا تنقص لجوه ولا تكون ماشي على الحواف بالظبط، وبتتعايش مع بعض. طيب انا دلوقتي يا ابو حميد عايز اعدل على الحاجات اللي بره دي، لان مش دي نفس اللي انا عايزها. انا عارف الموقع جامد وكل حاجه، بس انا يعني الحته دي مهمه جدا بالنسبه لي. الموقع ما نسلكش يا صديقي، عندك هنا في الادفانس تقدر تتحكم في اصغر تفصيله، ومجرد ما تتعدل عندك هنا بتتعدل عندك هناك. يعني مثلا لو خلينا مثلا دي 9 هتطبق معايا بشكل دايركت. بص اللي هيحصل دلوقتي، مثلا صغرها لي على طول، تقدر تتحكم في كل تفصيله وبتتحكم معاك برضو هنا. مجرد ما تفتح الورقه هتلاقيها ظبطت معاك بالشكل اللي انت شايفه قدامك هنا. بتختار برضو زاويه الميل، بتختار كل حاجه موجوده عندك في الملف، كانك بتصمم الورقه نفسها اللي هتطبعها بالظبط. والموقع بصراحه انا لاحظت ان هو بيحاول يديلك اختصارات من جوه كده، ان انت مثلا عايز تروح من هنا تروح تعمل التصميم اونلاين، فبيوديك برضو على نفس اللي انت عامل الداي لاينز بتاعتها، تبدا تتعامل فيها برضو وتتعايش براحتك زي ما انت عاوز. نفس اللعيبه اللي احنا كنا فيها من شويه، بنفس الكلام اللي احنا اتكلمنا فيه من شويه. والموقع بصراحه يعني حرفيا ارشحه وبشده، مش عشان خاطر حاجه، هو فعلا موقع مش محتاج ان انا اتكلم عنه. موقع مجرد ما انت بتتفرج انت بتنبهر، انت بتقول انا عايز اشتغل بالموقع ده. فما تنساش المفاجاه اللي قلناها في نص الفيديو، وما تنساش تعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس وتتابع كل الفيديوهات اللي جايه، لان حرفيا في عظمه بتحصل وهتحصل. واعلان الفائز هيكون ان شاء الله عن طريق عجله حظ الاسبوع اللي جاي بمناسبه العيد، وكل سنه وانتم طيبين. وبشكل سريع خلينا نشوف اسعار الموقع عامله ازاي. فهنا بيقول لك ان بشكل شهري هيكلفك $9، وبشكل سنوي هيكلفك $5 لكل شهر في السنه، يعني 5 في 12 اللي هي 60، يعني $60. فخلينا مثلا ندخل على سبيل المثال هنا في الاشتراك السنوي، بيقول لك هنا الفاتوره هتكون $60. لكن انت كواحد متابعني فكك من الكلام ده، ما بياكلش معانا صديقي. هتخش هنا معانا برومو كود عبد القادر اليوزر بتاعي، هتكتبه بس هنا. مجرد ما تكتبه وتعمل ابلاي، شوف ال 60 دي هتبقى كام دلوقتي. بسم الله الرحمن الرحيم، هو بيحمل. هتبقى معاك $48 لمده سنه. العظمه اللي قدامك ديت بلس ان في تحديثات بتنزل ب $48 لمده سنه. وطبعا عندنا اشتراك شهري لو انت عايز مثلا تجرب لمده شهر، وانا متاكد ان انت هتخش في السنه بعد كده ب $9 برضو. معانا البرومو كود، خلينا نشوفه هيبقى عامل ازاي. عبد القادر، واعمل ابلاي، هيبدا يحمل. $9 هتبقى $7.2. فيعني الموضوع بصراحه مش غالي. انا اعتقد ان انت تخش على الخطه السنويه هتظبط معاك جدا جدا جدا. ممكن تاخد ريسيت زي ما انت عايز وتعمل كومبليت بيمنت وتحط التفاصيل بتاعتك. بس كده صديقي، بجد انا مبسوط جدا ان انا كنت معاكم النهارده وبنتكلم عن موقع جامد زي الموقع اللي قدامنا، موقع باك دورة، بجد حرفيا حاجه قويه جدا. ما تنساش تعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس، واشوفك على خير يا صديقي العزيز في الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.